Hello boys، hello guys. طبعا اليوم راح اسوي لكم vlog يختلف طبعا. اليوم راح ناخذكم المسبح، مسبح وين؟ مسبح شو اسمه؟ شوادر. شوادر مو مسبح وين؟ ايه. وين واقع؟ وين هاي؟ وين واقع؟ وين صاير هذا؟ مسبح الشوادر شو صاير بالمدينة طبعا اللي سالي. طبعا جبنا لكم فرقه مال بوركور وهم مو فرقه ضيم. ايه. شلونكم شباب؟ مستعدين؟ ايه. اها علي. طبعا والفرقة الثانية همه مستعدين عيني؟ ان شاء الله. جاهزين؟ تقي شنو؟ يلا يلا هنروح ونكمل لكم. حاليا طبعا وصلنا للساتر. جاهزين شباب؟ ايه جاهزين. شوف اها مو فرقه ضيم. طبعا وصلنا سالفة الدفع هاي مو زينة، ترى احنا ما متفقين هيك، مو ما متفقين هيك؟ 5000 النوم، والله قطة نظيفة. فوق ما نصور لكم نسوي لكم اعلان تاخذون مننا فلوس، والله عيب عليكم، والله ما تستاهلون انتم. شنو يا سجاد ما متفقين هيك؟ صلخوك. يدورون طلايب. عمي شنو جاهز لو لا؟ اها عمي صدق جاهز عمي. اها حلو. عمي الوحوش جاهزة مو؟ جاهزين وحوش. عيون المتابعين. جاهزين عمي. مو مسبح هذا طبعا ضيم. عيون المتابعين. طبعا انا للاسف ما اعرف اسبح. بس اصور. كروري بالشارع طلع قلت لو جهل المنطقة يطب وجع المن طلع لا لا ولا لا ضاعن على دعب اللعب ثاني انغلب ثانيها طاب وقنضرب طب وجع المن طلع هلا لا لا ولا لا ولا لا ولا لا. شنو سجاد؟ هاي عود متابعين يحبونك يردون يشوفونك شلون تسبح. تسبح كلك كمان ما اعرف اسبح. لا لا لازم تسبح. مباشرة اسبح باب. اي اي اي. هذا سجاد كبرت، تقول كبرت ابداع لكم. والله ما عليك. اي حبيبي هو انت مو انت تسال. هذا جاد. طبعا انا ما افوت بس بعدين تعرفون انا ما اعرف اسبح وطايح عليه المده وطايح عليه زوليه ومسوي شعر كرياتين، يعني اسبح فيه يروح. انا يمك سجاد اكيد الغالي منورنا حبيبي الغالي ما اشرب اني والله عم اشيلك. خلينا نروح نسوي مقلب سجاد هسه قاعد يبو على ذولي يقومون دقلاته وهاي. الله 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 هذا كسر خاطر. هذا جاد انت انا علمك على السباحة دقلان. ما اريد عمو ما ولك ما تعال ولا عباس علمك انا ما لا خفت ارجع. تعال بالاجواء هاي. لا لا تباع لا خفت ارجع. خبقنا يا ولد. فد وقف هنا، فد وقف. طبعا شوي نعرفكم على مسبحة شوادر والاجواء الحلوة هنا. طبعا مسبحة شوادر الواقع في العراق في العاصمة بغداد وتحديدا بالمدينة يم شوادر، يم مستشفى شوادر. طبعا المسبح واجواء حلوة بس الدخوليه قطونا بيها 5000 ما يصير، لازم 3000. شنو والاجواء الحلوة. انا حلو لك شنو؟ لا هيك تصوير. طفوا الكاميرا. يا ابوي احمد الربيعي جايكم جاي. مصورنا حبيبنا وغالينا. ناسها تسبح وتستمتع، وانا قاضي بس اصور لكم. تعرفون انا بوخه وما اعرف اسبح وما ادبرها طبعا اصلا. شوف الاجواء والله حلوة، وانا تي بس اصور، يا اصورهم يا اجيبهم، يا اصورهم يا اعطيكم. طبعا لهنا وخلص فيديونا. ايه. ارجو ان استمتعتوا. ايه. و like واشتراك. طب براسي. وانتظرونا فيديوهات جديدة. ايه. وصعدوا الفيديو. حطونا like. وخسرنا 50,000 يلا صورنا لكم هذا المقطع. ايوه علي. ايه بعد شنو؟ بيت حرامات ما سبحتوا هاي. والله ما سبحت. يلا bye. bye.